بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. علاج السعال، الكحة، وطرد البلغم من الصدر والحلق. طبعا أول شيء نستخدم المشروبات الساخنة. عندنا الزعتر أو الميرمية، طبعا هذه ممتازة جدا، ما بنغليها وبنشرب يعني معدل 2 إلى 3 مرات باليوم. طبعا نعمل معها هذا التمرين، وهو كالتالي: أول شيء نقوم بإخراج الهواء من الرئتين. يطلع معنا الصوت، لاحظ الصوت مع النفخ، هذا الصوت هو المطلوب. إذن هاي الطريقة نعمل 3 مرات. بعدين نأخذ الهواء، الأكسجين من الأنف. إذن نأخذ الأكسجين من الأنف وبنكتم 3 ثواني، ثم نخرج الهواء. إذن بنكرر 3 إلى 5 مرات، ما في مشكلة. هاي الخطوة الثانية. الخطوة الثالثة هي بهذا الشكل. طبعا البلغم الآن يتحفز للخروج من الرئتين ومن القصبات الهوائية. ننظف الرئتين والقصبات الهوائية. هذا التمرين مرة، بنرد نكرره مرة ثانية وثالثة، طبعا مع شرب الأشياء الدافئة اللي ذكرنا. وممكن نعمل خلطة من العسل، زيت الزيتون، ونضيف إليها الليمون، يعني قدر نص ليموني مع ملعقة عسل، ملعقة زيتون، ونخلطهم مع بعض ونزيد لهم مي دافية ونشربهم، يعني زي الساخن، مشروب ساخن. نشربهم، نستنى، ننتظر يعني 5 دقائق، وبنبدأ بعمل هذا التمرين. التمرين هذا بنكرره، يعني خلال بالنص الساعة بنكرره 3 مرات 4 مرات، ما في مشكلة. وبنظل نكرر فيه حتى ينظف الصدر عندنا نهائيا. هذه طريقة ممتازة جدا. وهناك يعني في حالات مستعجلة، يعني لما عنده الإنسان شرك أو صار عنده كحة يعني مستعجلة، ممكن يعالجها بالطحينية السائلة، اللي هو السمسم. طبعا بيطحنوه وبياخذوا منه الطحينية السائلة. تمنياتي للجميع بالصحة والسلام والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.